السلام عليكم خوتي، انا ما كنتم واحد وجدتم. السلام عليكم من باريس. اليوم رانا مع احبابنا. السلام عليكم. السلام عليكم. واش راكم؟ مرحبا بكم خوتنا، خويا صالح مرحبا بك. واش راكم لاباس؟ راك في باريس بالضبط 93 Gallieni. راك تشوف كيما تشوف cité, grande cité, plein Maghrébins, plein d'Algériens, Marocains, Tunisiens، مخلطه كاع les races. مرحبا بك صالح، مرحبا بك. الله يبارك. ايه خونا مومو. واش راكم لاباس؟ عمي صالح. واش راك الشبيبه؟ عليكم السلام. ندير لكم la présentation تاع خونا مومو، c'est coiffeur نقولوا principal، لا لا coiffeur en France. نقولوا قديم، لا لا. شوف شو الرسالة، شوف راسي راسي. En fait, lui, c'est vraiment, c'est un français, mais il parle en arabe. السلام عليكم، لاباس؟ الحمد لله. Continue la présentation ديالنا. عندنا واحد قتلنا بالخلايع، جاي من الشلاله، من الشلاله، ويحكي على CRB والجزائر. عندنا خونا نيمار، خونا نيمار، وعنده خطه تاع نيمار ولا لا؟ لا بصح شنو هذا؟ ما يماركيش هذا يعني يعطي بزاف. السلام عليكم. نيمار خونا. واش نقول لكم، انا متوحشينكم صحابنا. كاع ولاد الحومه، كاع. Surtout يما، خاوتي، ولاد ال quartier وكاع اصحاب الشلاله. واش نقول بالغربه؟ 42 ولايه ان شاء الله. راك فاهم. عندكم خونا موحو. ورانا في الغربه، راكم تعرفوا خاوتنا. السلام عليكم. واش راح نقول، اللي حدو حاجه ولا حاب يجي ولا ما يخليش في خاطره، فرنسا، l'Europe كاع مليحه partout، فهمتوني خاوتي؟ اللي عنده حاجه ويجي. كل واحد وزهرو. كل واحد وزهرو. كاين نيمار، كاين j'en ai marre. اللي عالم نيمار. كل واحد وحظه، فاهم؟ واللي يقول لك شينا ولا قول له ما تقعدش لهنا، هذه هي l'Europe مليحه. ونفوت لكم خونا موح. خونا محمد، présente لكم خونا محمد. بومرداس. خونا بومرداس. طب صحاب ستراسبورغ اللي جابوك. كوافير في Gallieni. الله يسلمك. Deuxième حفاف تاعنا تاع Gallieni. مومو ولا هو c'est la même chose، remplacer كي ما يكونش مومو. Ça fait plaisir عمي. C'est la paire تاعنا. هذا موح والله. عندنا موح CRB خويا. هذا هو الشباب زود. السلام عليكم. في اسماء contre على ال CRB، في اسماء contre على ال CRB خويا. هادو الحمل الحلو، هادو الحمل الحلو، ال CRB الحمل. لا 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 لا. حنا زوج CRB اسماء، وهنايا قليل CRB، كاين مولوديا، كاين يسما، كاين وحده حبه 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 كيما نقولوا حنا JSK. بصح حنا باك زوج CRB. يعني شباب زود، الشباب زود، الشباب زود. برا برا راه على برا. هذاك مولوديا. دودين. اسمع. عندنا خونا دودين absent. يا خويا تحيه لكل الشعب الجزائري. والله و vive l'Algérie. صغير وكبير. وسقطنا فيها غير الحكومه تاع l'Algérie. يعيطيك ان شاء الله. كان حاب تجي ثم واحد. Vive l'Algérie. خويا هذا واش نقولوا. توحشنا ولاد حومه، توحشنا الفاميليا، la famille، surtout الناس الكبار اللي هذه الغربه الوقت ديالها يجوز بالخف. Ça passe vite و ça passe dur، كيما يقول لك de plus en plus الوقت ي avancer، ça passe dur. ماذا بينا ان شاء الله كيما يقول لك نشوفوا الناس كبار اللي راهم يكبروا، le temps passe. ماذا بينا توحشنا، ماذا بينا نحضروا مواسم، ماذا بينا حنا كبرنا في البلاد نعاودوا نسمعوا اذان، رمضان نحسوه، العيد نحسوه. Et puis الحمد لله كيما يقول لك هذه هي. باش كيما قال لك، باش تقول كيما قال لك نيمار خونا، باش تقول واحد واحد ما تجيش، تجي ما تجيش، كل واحد وروضه وين الدور، كل واحد كل واحد وين يطيح، كان يطيح في 100، كان يطيح في ال zéro. الانسان يتوكل على الله، يتوكل على ربي. كيما يقول لك essayer avancer، يقدم، يدير maximum الحلال، يعني déjà parce que واعره ولات واعره، ولا الحلال ولا واعر. Alors الانسان ينوي الحلال وفي والناس تاع الحرام. والحمد لله. سهل الحرام. Non الحرام بكري، بصح non وقتنا هذا الحرام بكري حرام، والحلال حلال باين، حلال باين والحرام باين. بصح الوقت اللي رانا فيه ماهيش الغربه تاع 2000 ولا 2000 ولا je sais pas 90، دوكا ولات واعره. دوك ولات وليد فاميليا، واحد انسان اللي sacrifier pour faire un avenir، c'est devenu dur. سمعت وليت تلقى روحك بلي ت sacrifier اكثر من الناس تاع بكري des choses. اوه، تحيا كاع الشعب الجزائري، vive les Algériens خاوتي، والله العظيم والله on est fiers d'être algériens. Justement كاين حاجه، justement j'espère هذا ال message ça passe والناس تفهمها. قد ما يصرى، قد ما تهبط البلاد، قد ما نسمعوا في الغربة تهبط à zéro يا خاوتي. على بالي بلي تقولوا في الغربة هذا ويهضر هكذا، والله العظيم ما كاين في البلاد، ما كاش كيما بلادنا في امور. هذوك الامور ب carte crédit القوي ما يشريهمش، même اللي عنده كوارط. والله يا خاوتي même الناس اللي عندهم كوارط وفارينها والله ما يشريهم. الناس توحش هنا تبكي وخلي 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 وخلي. Alors كاين امور، alors ما يرجعوناش البلاد، ماشي الوحشة، c'est ذيك الوحش، mais d'un côté تشوف la réalité، ما يرجعوناش البلاد نار. Y a des positivités هنا وكاين des négativités، وكاين des positivités في البلاد وكاين des négativités. وشنو انا je pense à mon avis، السلام عليكم. بارك الله فيك. Les positivités اللي كاينين في البلاد خير من les positivités تاعها، parce que تاع هنا تجيبهم، بصح تاع البلاد c'est abstrait، فايس تعيشهم ما تجيبهمش. السلام عليكم. وزيد لك كلمه. انا باغي نقول غير حاجة واحده، والله عندي المهمة الله يشافيها ان شاء الله، وراني متوحشك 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 بزاف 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 بزاف. امين ان شاء الله. ما حيما انا تكون يوم انا كل يوم نهضر معاك العجوز، انا ماشي غتوحشها والله، وتوحش صحابي وحبابي، فهمت؟ ان شاء الله يحفظهم ان شاء الله، ان شاء الله نتلاقاو بالرحمة ان شاء الله، نتلاقاو بالخير ان شاء الله. ميرسي عيدكم on sait jamais. ونحيو فيها عمنا صالح قاليني طروتي قاليني، نحيو فيها عمنا صالح الله يحفظك. انا في النفط اخويا قاليني، اعطينا واحد سنة. و malgré tout vive l'Algérie و vive CRB. خونا مومو، هذا entre parenthèses، بين قوسين، بلا الفيسبوك، هذا خويا. الله يبارك فيك. C'est vrai، صح je pense هذا خويا. هذا خويا، بلا ما نسلم على دارهم، كل يوم نسلم عليهم كيما دارنا كيف كيف. ربي يحفظكم. السلام عليكم. وانا خو troisième. اسمع، قالوا لنا صورونا برا، نقول برا، هاي الظلمة، هاي الظلمة يا جماعة، هاي الظلمة. انا جاي. اسمع، قول لهم الظلمة، هاي الظلمة. شوف رانا هنا في غاليني la cité، la cité la cité تاعهم، la cité تاعهم، la cité، la cité تاعهم. مالك صحيح حبيبنا، لاباس؟ La cité هالك oui. اروح شوف هنا موك. شوف قدام هنايا vive l'Algérie، نحبوكم نموتوا عليكم. هذه la cité c'est la capsule، تقولها la capsule، c'est cité تاع شحال، je sais pas combien d'immeubles كاع عاليين، minimum كاين شحال، minimum 40. واش تحبني نقول لك، cité tellement elle est calme. والزبل حاشاك دايرين له قيمته. Oui oui. Poubelle. التربية ما كاش. Non، ال problème الانسان دوك ماشي في l'Europe ولا، الانسان هو في التربية. لو كانت دير la planète Mars. صح. هاد la cité لا غالب مخلطه فيها كاع les races، et puis كيما يقول لك الحمد لله اللي جات هاني. نمشيو شوية الضو نجو. ايوا نعاودوك نجي. اروح نمشيو الضو نجو. اروح مو. هيا محمد هاي. ما شاء الله. هذه لازم يكون فيها رصاص في الليل، cité يعني في اللوجه في باريس هكذا. Bien sûr، صح صالح خويا. هنايا والله العظيم تسمى راهي الحالة هنا هكذا. شوف هنا عمي صالح قايمين ببلادهم. عندك Franprix سوق فلاح تاع اللي كان زواوله تاع الزواوله. الله يبارك. صحيح خادمين بلادهم، خادمينها قول، خادمين بلادهم خويا العزيز، غير خادمين بلادهم. واللي خسروا غير حنايا، الواحد يهضر صح الا من رحمه ربي، غير حنا ولا الكحلان، حنا اللي نخسروا. خونا صالح الله يكثر خيرك خويا العزيز، والله ça fait plaisir، والله ça fait plaisir عمنا صالح شفناه. ربي يحفظكم ان شاء الله. والله غير ça fait un grand plaisir quand même يا خو. ربي يحفظكم وسلموا كاع البلاد خوتنا. والله العظيم نقول لكم حاجة هذه من قلبها، يا ولي ماشي شاطر في البلاد غير ما كان لا يجي لهنايا، والله غير ما كان غير تضيعوا عباك باللي الانسان راه مضيعين بالشر هنا، العباد راه مضيعين بالشر قسما بالله يا خوتي. اسمع لي ما واش قافز على شقاه. انا نقول لكم خوتي غير ما كان له، parce que ما يسهله وما يسهله ما يسهله، ماهيش دلاعه حلوة ولا قالصه. واللي عنده métier وكذا والله غير مرحبا. فرنسا ما تاعنا، ما خلالي بابا ما خلالي جدي، راكم معايا. بصح اللي يطلع بلا métier، قول لهم اللي يطلع بلا métier الله فيك. ما يخدمش. franchement ما يخدموش الناس اللي ما عندهمش métier، راهم يضيعوا. ثم حفاف، الله يبارك. الحمد لله. تاع حفاف. يكون تاع عندك métier. شوف، انا خويا نوصي خاوتي، انا نوصي خاوتي. Bonjour. Parmi, bonjour, bonsoir plutôt. Parmi les métiers اللي راهم يمشوا هنايا، parce que علاش حنا درنا كوزينه؟ انا واحد درت كوزينه، قلت له تمشي هي انجليز، تمشي كوزينه هنا في فرنسا. واش يمشي métier، n'importe quel métier تاكل خبزه pour être direct. وال métier اللي يمشي بزاف هنا la plomberie والحفافه، surtout الحفافه و la plomberie، صبيغه تاني شوية la rigueur، mais la plomberie والحفافه يا خويا تمشي. بلا métier، كيما قال لك خويا، غير ما تشقاش والله. بلا métier صراحة ولا غير ريح والله، ولا مقمر. نقدر نقول لك شحال راك مقمر كاع، راك مقمر 95% في هذا الوقت 2016. والله كنعطيك pourcentage. بارك الله. كان بكري بالك قلت السلام بارك عليكم. الله فيك خونا. يا خونا صالح، merci d'être شو d'être là، ويعطيك الصحة. وشو رانا فرغنا قلبنا، هو فرغ قلبه، هذا فرغ قلبنا، رانا فرغنا قلبنا. يسلموا عليكم من البلاد، يسلموا عليهم. الله يسلمك، الله يسلمهم، نبلغ لهم سلام. نسلموا عليكم في الداخل والخارج خوتي. نبلغ لهم سلام بزاف بزاف، وان شاء الله تحيا الجزائر وتقعد هذه بلادنا. وإن شاء الله يروحوا. Oui, la France. السلام عليكم. السلام عليكم. Viens, viens. Viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. Toujours la police. يلا. يا خويا ça fait plaisir. قاوري ولا عوان توتري. وما تنساوش ثاني لقى la page ديالنا اللي grâce à la page ثاني نديرو لها la pub. آه، الحمد لله. Justement حنا ما تنساوش يو. هرب هرب. او قلع، حنايا نخدموا غير الحر، نخدموا صالح، ما نخدموش ال double. حنا بارك الله فيك. حنا نخدموا خونا صالح. ربي يحفظك. L'original، c'est grâce à lui يعيا، c'est un travail تاع micro، ordi، tout ça، c'est grâce à lui. La page ديالو شوف وين لحقت، شوف وين لحقنا، حتى الكاليني نسيتي لي الناس تخافها déjà. إيه، لحقنا اكثر من journaliste تاع الجزيرة في اللوجه اخو. Ça fait plaisir. Et puis, encouragez-le, خاوتي. Encouragez-le, c'est grâce à lui رانا. دبي السلام عليكم. السلام عليكم. عندنا دبي، الجزائر، استراليا، كاينه كندا، مونريال، السلام عليكم. لندن، كاع السلام عليكم خاوتنا. En direct من باريس، راهي 9، شحال الساعة؟ راهي 8:45، en direct من باريس. اخر كلمه، زيق اللايك. زيق اللايك. هاي تهلا في. السلام عليكم. تاع حفاف. السلام عليكم. تقدر كيفاه حكي لنا واحد كي يحب يتعلم الحفافه كيفاه؟ يا خويا يكون لازم يكون يحبها، قول له لازم تكون تحب، لازم تكون تحب. En fait لازم هي الاولى يكون يحبها، c'est tout. حاجة تحب، حاجة تحب، حاجة لازم تلحق لها. N'importe quel métier لازم تحبه. En fait لازم يتعلم في البلاد، parce que هنا ما يلقاش اللي يعلمه هنايا، c'est pas facile، ماشي كيما البلاد يدخلك stagiaire ومن بعد يعلمك. Plus le stage تاع هنايا c'est شابك على c'est difficile شوية على البلاد. الوقت. والوقت غانيتو c'est cher. Mais هنايا كاينه الخدمة عمي صالح، والله غير très très. الحمد لله. خير من البلاد. Mais chacun qui a métier peut travailler ici. Voilà, par contre. السلام عليكم. Ça va, Nordine? Tu vas bien? Ouais, tranquille, hein. Oh, t'inquiète, hein. Ça va, juste ça va, Nordine? Ça va, Nordine? سلام سلام، لاباس الحمد لله، ça va الحمد لله. De temps en temps. C'est rare en ce moment. Ah bon. Il se cache, il se cache. D'argent à quelqu'un. À mon avis. Eh, tu veux dire une chose, je vais pas te mentir. Live, Je suis sûr live. que le coiffeur, tu dois de l'argent. Ouais. C'est pour ça que tu dis je. C'est qui le coiffeur? Le coiffeur. Moi, je suis un plombier. واش خو؟ خليل. Ça va. Bonne soirée, hein. Bonne soirée, hein. سلام سعيد. La prochaine cousin. سلام سلام سعيد. انا معنا خالد خونا الوهراني. اخونا خالد، واه غبي صاحبي غير هاك. صالح والله. واش راك خويا؟ وهران البايع. اخونا خالد. واش راك؟ لاباس خويا؟ الله يحفظك خويا. لاباس الحمد لله، live والله لاباس. سلم على اصحاب باهيه، الباهيه live. واه ناس الحمري، ناس قنبيطه. بزاف نبغوكم بزاف. ناس الحمري، ناس قنبيطه. صافي jamais نساوه تمنا. السلام عليكم الكل، السلام. هذا ما يعرفوا، هذا ما كان، هذا ما يعرفوا غير سلام. ها عندك سلام، هذه مخافة مسطور ذلك. خير. هاي لاباس هاي. ربي يحفظكم هاي. عباك يا خويا صالح جاب لي ربي اللي هبطنا واحد نص ساعة للبلاد. والله العظيم خسرنا الغربة، خسرنا. انا نحس روحي مجويه قعصور كيطاني. كيطاني ça va. Ça fait plaisir. والله ça fait plaisir. صحيت. قاعد. خوا خوا. جاي جاي. هيا صحيت خويا. Viva l'Algérie. l'Algérie. ان شاء الله يا صالح يا خويا زورنا ان شاء الله خويا العزيز، مرحبا بك في كل وقت خويا العزيز. وتهلاو في بعضكم. الله يسجيك خويا، الله يسجيك. اخر كلمة يا خويا انت، الله يبارك بالسلامه. الله يسجيك خويا. قلت لنا كوميدي، انت كوميديان. اه لا لا، خويا كوميديان في البلاد. على بالي. خويا صغير كوميديان. وليد الحمراء، وليد الحمراء اللي حق خويا صالح. يعرف يهضر، الله يبارك، يعرف يهضر، هو عنده لسان. حمرتونا وجهنا والله، حمرتونا وجهنا. ربي يحفظكم ان شاء الله. Ça fait plaisir والله، ça fait plaisir. ان شاء الله. ونقولوا كاع دوك حبابنا يشوفونا. نشوفكم live. Ça fait. السلام عليكم خوتنا، ربي يحفظكم. سلامة صالح، الله يحفظك. الله في روحك خويا. ماشي عليك. الله يحفظك خوتي من قاليني من باريس، السلام عليكم. هيا خويا انت قصر شلاله. وين قصر الشلاله؟ هذا ماشي نيمار، هذا جو نيمار. حي لي كاع بيت الشلاله اللي في الغربه. ربي يحفظكم ان شاء الله، 48 ولاية ان شاء الله. بيه وبلا بيه، بيه ولا بليه، بيه ولا بلا بيه. 48 ولاية ان شاء الله. 40 كاع كاين. الغربة خوتنا. لا كاين 49 même مارسيل، باه جيت مارسيل انايا. هذيك ثاني 49. حيدره حيدره يا خو كرهنا. وحيدره، لا حيدره تاعهم حيدره حيدره سعيد حمدين، هذوك شوية ماشي تابعين الولايات، هذوك تابعين راك تعرف بوماس بلا ما نجبدوهم. ربي يحفظك خويا. السلام عليكم. السلام عليكم خوتي وهران باهيه. السلام عليكم. الله يحفظك خويا، في الامان.